يقول السائل: هل ربط الأحداث العلمية بالدين شيء صائب؟ هل الغرض من الدين العبادة أم العلم أم معا؟ البعض صار يفسر كل اكتشاف جديد بالدين. قبل أن أجيب عن هذا السؤال يجب أن أعلق تعليق عام. أريد أن أقول أنه أولا لابد من تصور صحيح عما يسمى بالعلم. عندما نقول علم أو العلاقة بين العلم والدين، فما هو المراد بالعلم؟ وكيف تكون المسألة علمية؟ هذه مسألة مطروحة في ما يسمى بفلسفة العلوم. طبعا أنا غير متخصص في فلسفة العلوم، ولكن هي تلتقي مع البحث الحوزوي من الناحية المنطقية، من جهة أن العلوم الحوزوية تبحث في منطق الاستدلال، منطق الإثبات، فبطبيعة الحال لابد أن يكون لها نظرة نحو العلوم الحديثة وأنه ما هي مستواها ونحو ذلك. يجب الالتفات إلى وجود منهجين للفكر البشري: منهج استنباطي ومنهج استقرائي. مثل شنو منهج استنباطي؟ منهج استنباطي يعني أنا من خلال مقدمات معينة أستنتج نتيجة تكون موجودة ضمن هذه المقدمات، تكون نتيجة داخلة في هذه المقدمات. مثلا أنا الآن عندما أريد أن أستنتج أن نفترض أنه إن مثلا في المنطق، مثلا نفترض هالمثال، يذكرون مثلا هالمثال لا بأس، نقول العالم متغير والمتغير حادث، إذن العالم حادث. طيب، العالم متغير، المتغير حادث، إذن العالم حادث. هذه جملة العالم حادث لو ندقق نجدها موجودة في الجمل الأولى اللي هي العالم متغير والمتغير حادث، وهذا موجود. هذا يسمونه استنباط، يعني أنا استنبط من مقدمات نتيجة معينة، هذا يسمونه استنباط. جيد. أو بحسب التعبير المنطقي الدارج الأرسطي يسمونه قياس. طيب، فهذا طريقة الاستنباط، ويقابلها الاستقراء. طبعا الرياضيات كلها استنباط تقريبا، الرياضيات استنباط، عامة الفروع الرياضيات. وعندنا مقابل ذلك الاستقراء. بالنسبة للاستقراء لا، بالعكس، أنا أنتقل من الجزئيات حتى أوصل لقضية كلية. النتيجة تكون عادة أكبر من المقدمات. مثلا أنا عندي الحديد يتمدد بالحرارة، أجرب حديدة، حديدتين، 3 حدايد، 4 حدايد، أكتشف من الأخير أنه إذن الحديد يتمدد بالحرارة. طبعا لما جينا نطالع المنهج الاستقرائي وجهت عدة مشاكل. أولا، شنو المبرر للانتقال للنتيجة الكلية مع أن المقدمات صغيرة؟ أنت عندك تجربت كم حديدة من العالم كله؟ أنت كم حديدة جربت؟ الموارد التي أقمت التجربة عليها أقل بكثير من النتيجة التي تريد أن تستنتجها. هذه مشكلة. جيد. من المشاكل أيضا إن أصلا نحن هل أحطنا بتمام ظروف التجربة؟ يعني مثلا نحن عندما جربنا الحديد على سطح الأرض، ما يمكن يكون الحديد مثلا على سطح القمر تختلف طبيعته عن الحديد على سطح الأرض مثلا. مع أن أنا القاعدة اللي بأستنتجها تقول كل حديد يتمدد بالحرارة، فإحاطة بالظروف مو متيسرة للإنسان. فمن هنا صار في مشكلة في المنهج الاستقرائي. طيب، هذه المشكلة عويصة في العلوم الحديثة، تعتبر من المشاكل العويصة، وتوجد محاولات لعلاجها وتقديم حلول. لما نتكلم عن العلم الحديث هو الذي يبني رؤيته على، يعني أو نقول مرادنا بالعلم الحديث، العلم الذي يبني رؤيته على التجارب، على الاستقراء، على التتبع. هذا هو العلم الحديث، يحتاج إثبات تجريبي، ما يكتفي بالاستنباط النظري. طيب، هذا العلم إذا أردنا أن ننظر ولاحظنا المشاكل الموجودة في هذا العلم، إذا
جمعنا هذه المشاكل أو المشاكل الموجودة في هذا المنهج، منهج الاستقرائي، راح نشوف أن طبعا العلماء اتخذوا مواقف متعددة تجاه هالشيء. عندنا موقف قديم أنه هو يرجع الاستقراء إلى استنباط، وهو معروف بين مناطقة المسلمين بشكل عام، يردون الاستقراء إلى استنباط حتى تصير النتيجة قطعية، لهم طريقة معينة. مثلا عندنا مثلا البعض أيضا حاول يقدم إنه لا، إن إحنا كل اللي إن إحنا نقدر نوصل إلى نتائج قريبة من اليقين، ما عندنا يقين لكن عندنا نتائج قريبة من اليقين، مثلا ما نوصل ليقين علمي. من المواقف اللي اتخذت تجاه الاستقراء الموقف الأخير اللي هو من كارل بوبر، إنه هو إحنا لازم نقول أصلا منهج الاستقراء ما يفيد شيء، الاستقراء ما يوصلك حق شيء. اللي شنو هو العلم؟ كل مسألة نفرضها، كل قاعدة نفرضها تنسجم مع الشواهد اللي أمامنا وتقبل أن تنقض بشاهد لاحقا، هذه مسألة علمية. وما دام لم تنقض إلى اليوم فهي صحيحة. هذا منهج موجود وقوي، يعتبر إن هذا أقر أن مشكلة الاستقراء لا تقبل الحل، وإن العلوم الحديثة كلها مبنية، العلوم التجريبية مبنية على أن إحنا عندنا فرضية، هذه الفرضية تنسجم مع الحوادث اللي أمامنا، غاية الأمر أنها هي تقبل الدحض يوما ما دام تقبل الدحض فهي مسألة علمية، تدخل في العلم الحديث وتقول صحيحة، ما دام إلى الآن ما اندحضت فهي صحيحة. هذا معنى الصحة، يعني مو معنى الصحة انكشاف الواقع، لا. لما يقول لك هذه مثبتة علميا، شو يعني ثبت علميا؟ يعني إلى الآن الشواهد التجريبية منسجمة مع الفرضية اللي قدمناها. طيب، وين نبي نوصل من الكلام؟ نريد أن نقول أنه العلم الحديث يبتني على المنهج التجريبي. المنهج التجريبي يعاني من بعض المشاكل المنطقية. طيب، والمواقف تجاه هذه المشاكل المنطقية متعددة. عندما نريد أن نتكلم عن العلم ونربطه بالدين أو نعطيه قيمة أو شيء كذي، يجب أن يكون لدينا تصور دقيق حول قيمة المسألة العلمية، 1. 2. يكون عندنا تصور دقيق لمنهج تقييم العلوم. أولا، هذه المسألة الآن يقال لك مثلا ثبت في الطب أن الشاي يقوي ما أدري شنو، مو ثبت في الطب، ثبت دراسات علمية، ثبت بدراسات علمية والله أن الكورونا تنتقل في الأسطح، بعدين قالوا ينتقل بالهواء، بعدين قالوا بالكلام، بعدين ما أدري قالوا بالكلام أو لا، بس قريت أنا شيء كذي زين بالكلام، وأنه يبقى بالهواء لمدة 14 دقيقة بعد، مو 15. تمام، فتلقى كذي دراسات. زين شنو هذه الدراسة؟ شنو مستواها؟ أول شيء كم عينة من كم من المجموع؟ شنو عشوائيتها؟ النظام العشوائي اللي اتبعوه في جمعها، كل هذا لازم نشوفه. بعدين عقب ما نعرف شنو صار في هذه العملية لازم نعرضه على منهجنا اللي نتبعه في تقييم المسائل العلمية. تمام؟ من هني من بعد ما نسوي هذا كله نيجي نقول بعدين هذا شنو معنى ثبت في العلم، شنو معنى هالشيء علمي أو العلم يقول به. مثلا يقول لك ثبتت نظرية التطور، شنو يعني ثبتت نظرية التطور؟ شنو معنى هالجملة؟ هذه الجملة شنو المقصود فيها؟ هل المقصود فيها إلى الآن لم تندحض، لا يوجد دليل أن يبطلها، لم نقف على دليل يبطلها؟ هل المقصود أن عندنا شواهد كثيرة تنسجم مع نظرية التطور، مع أن هناك شواهد كثيرة لا تنسجم لم نصل إلى نتيجة فيها؟ هل المقصود أن جميع الشواهد التي لدينا تؤيد نظرية التطور؟ لازم تحدد مرادك، شنو معنى ثبت علميا، شنو المقدار اللي ثبت. عقب ما تحدد لي إياه أنا بعدين بحسب منهجي العلمي المنطقي أقيمها، بحسب أنا أتبع طريقة كارل بوبر، أتبع طريقة مثلا السيد الشهيد حساب الاحتمال، أتبع طريقة فلاسفة الفلاسفة الإسلاميين المعروفين ابن سينا وغيره، اللي هو يردون الاستقراء إلى استنباط ويردون للعلة الواقعية. شنو منهجي؟ أنا أقيم. بعدين عقب ما نخلص كل هذا نقول إنه والله هذا نقول والله القرآن الكريم أثبت أو نفى أو نحو ذلك، أو إن نربط هذا الشيء بالقرآن أو ما نربط. لذلك إحنا نقول إن
الأخبار الغيبية عندنا في الكتاب والسنة، في الكتاب والسنة لا تقبل الاندحاض بالشواهد العلمية الحديثة إلا إذا كانت الرواية مرتبطة بشيء محسوس، وكان الشاهد العلمي مرتبط بشيء محسوس مباشر. ما يكفي أنت تتكلم لي تقول والله عمر الكون ثبت إن عمره 13 مليار سنة مثلا، خلق 13 مليار سنة. أقول لك هذا مبني على لازم أشوف تمام استدلالك وأقيمه، وبعدين أقدر أتعامل مع المسألة. بعدين أقدر أقول هذا يناسب الكتاب والسنة ولا ما يناسب الكتاب والسنة. وإذا عندي شيء في القرآن والحديث يخالف هذا، أنا أمشي على القرآن والحديث مع الاحترام للكل، مع الاحترام للكل. ليش؟ لأن أنت قاعد تتكلم، أنت منهجك لا يكفي للوصول لليقين، فأنا شلون أترك منهجي اليقيني وأروح حق منهجك؟ طبعا واحد يقول أنت من صدقك شايف إيش قاعد يصير، العلم شنو وصل وين؟ صح كل هذا وصل له، كل هذا وصل له، بس ما أحاط ولا راح يحيط. تمام، ما أحاط بجميع التفاصيل. أنت كل اللي تقدر تثبته علميا إنه والله إذا إحنا مثلا سخنا الحديد راح يتمدد. إنزين هذا الشيء في ملك قاعد يتدخل، يمكن في ملك من الملائكة قاعد يتدخل، ايش دراك انت؟ ما يقدر العلم ما يثبته ولا ينفيه. لا صحيح، ما يقدر يثبته ولا ينفيه. أول جن، هاي الجن من وين هذيله وما أدري شنو. العلم ما يستطيع يثبت ولا ينفي هذه التفاصيل. نعم قد يكون والله الجني يأثر على شيء في الدماغ، ممكن بعض الأسباب تخلي الجني يؤثر على شيء في الدماغ مثلا، فيقال هذا مس مثلا. بالنهاية يقول ثبت في العلم الحديث ان المس هذا مشكلة في المخ والمادة معين. خب هذا قد يكون مرتبط بجني، انت ايش دراك؟ اللي نبي نقوله ان ما نقدر نحكم العلاقة بين العلم الحديث والكتاب والسنة ومعارف الكتاب والسنة سواء على نحو التأييد أو على نحو التنافي، إلا إذا كان عندنا رؤية واضحة لهذه المسألة العلمية، شنو المقدار اللي ثبت منها، هذا واحد. اثنين، عندنا رؤية واضحة تقييم منطقي للمنهج العلمي الذي يثبت هذه النتائج. من دون هالأمرين يصير كلام جرايد، كلام تويتر، كلام والله أخذ ورد، يصير كذي. لازم نحقق هالشرطين. نعم ما عندنا مشكلة على فكرة إنه هو إذا تبين والله رواية مثلا معينة حتى لو كانت صحيحة العلم خالفها بشكل قطعي ترد، ما في مشكلة، لأن الرواية الصحيحة مو قطعية. لكن بالنهاية نقول لا يمكن للعلم أن يخالف شيء قطعي موجود في الكتاب والسنة، هذا ما يصير، وما يتراءى منه ينبغي أن ينظر إليه. ولذلك إحنا نحذر نقول أيضا لا تربط نص ديني بإثبات علمي، لا تربط نص ديني بإثبات علمي. نعم تقول ينسجم، تقول والله هذا النص الديني ينسجم مع هذا الإثبات العلمي، يعني لا على نحو التأييد يجب الحذر، كذلك على نحو إلقاء التعارض لابد من الحذر وملاحظة المنهج العلمي. أخير شيء أعطيكم نقطة على السريع، في شغلة وايد مهمة في مناهج العلوم. في كثير من الأحيان الاستدلال العلمي مبني على افتراض عدم وجود تدخلات إلهية غيبية. يعني الحين مثلا يقول لك إن مثلا عمر الكون، مسألة عمر الكون مثلا يقول لك إذا إحنا شفنا نسبة سرعة توسع الكون، الآن الكون قاعد يتوسع قاعد يتوسع الكون ضمن معدل سرعة يزداد على شكل متوالية هندسية، يعني 2 4 8 16 كذي هذا، تمام؟ فإحنا إذا عكسنا المسار راح نعرف عمر الكون عدل. زين انت ايش دراك ان الحين انت قست عمر الكون ما يخالف، زين ايش دراك ان الكون بدا من نقطة، يمكن الكون بدا من مرة واحدة، بدا من مو من نقطة، من مجموعة كواكب وكذا وتمددت بهالسرعة المعدل هذا، ثم ايش دراك ان هالمعدل ثابت قبل مليون سنة. انت هذا تفرضه فرض ما تقدر تثبته، تفرضه فرض. كثير من المسائل العلمية مبنية على افتراض عدم وجود تدخل غيبي. فإذا ثبت التدخل الغيبي فالمسألة العلمية تصير ما في إثبات. ملاحظين؟ احنا ما نبي نقول لهم ان انت لا تتكلم في العلم، لا، بس انت تقول بناء على عدم وجود تدخل سوف تكون نتيجة 13 مليار سنة عمر الكون، بس ما تقدر تجزم ان هذا عمر الكون.
تمام؟ لأن أنت فارض عدم التدخل ولا تقدر تثبت عدم التدخل. ترى قاعد أتكلم منطقي، أنا ما قاعد أتكلم مو اللي لابس عمامة وقاعد أتكلم، أنا قاعد أتكلم من الناحية المنطقية. أقول لازم نناقش هذه المسائل بدقة، بعدين نسولف ثبت علميا ثبت علميا ثبت علميا ثبت علميا وإلى آخره. تمام؟ أنا مرات أقول مثلا يقولون نسبة المثليين اللي كذا 10%، شو عدوهم؟ وين عدوهم؟ وين يابوهم؟ شلون هذا يعني؟ على كم؟ طبعا هذه يحطونها، لا حد يفهم من كلامي انهم ما يحطونها المعلومات، لكن لما تعرض الدراسات ما يتم ابراز هذا للناس، يتم طي هذه النقطة لو ندقق فيها قد تختلف النتائج إذا عرضناها على منهجنا المنطقي. خلاصة اللي أبي أقوله أن العلوم الحديثة مبنية على منهج استقرائي. المنهج الاستقرائي يعاني من جملة من المشاكل المنطقية. هذه المشاكل، علاج هذه المشاكل المنطقية فيه نظريات متعددة. جيد. بما أن الأمر كذلك، إذن لا يمكن إجراء منافاة أو موافقة بين العلوم الشرعية والعلوم الحديثة. ما يمكن إجراء موافقة أو منافرة بين العلوم الشرعية والعلوم الحديثة إلا إذا عرفنا شنو المقدار اللي ثبت في الخارج، 1. 2. كان عندنا تصور صحيح للمنهج العلمي. من دون ذلك مفروض ما نتكلم في هذا الموضوع، ويترك إلى أن يتم تحصيل هذه النقطة. هذا اللي حبيت أوصله في هذه المسألة.